كي تجيب في ال huile sèche هذايا pailletée من عند Orgaflab، nouveauté نتاعها فما bien sûr اللي هكايا في ال doré يعطيك لمعة ذهبيه، وفما اللي على ال bronzé. باش نجربهم لكم الزوز وتشوفوا انتم ال résultat على عينيكم. فما هذايا اللي déjà ذهبي، شوفوا، juste تحطوا هكايا كايته، اللمعة اللي في الكتف ظهري اسم اللمعه. شوفوا اللمعة اللي موجودة في الكتف، تقتل تقتل تقتل. من هنا ريتو ما بنها. وهاني تويكا باش نجرب. يعيشك يا سيدي، خليش بيك تحشاج وبطل. شوفوا اللمعة هذية اللي على ال doré تقتل يا جماعة، وراهي ما تتنحاش بالماء. ريتو، شوفوا اللمعة الموجودة في كتفها، تقتل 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 ما بن. زادة اللي يعطيك effet bronzage، اكا تشوفوا déjà تويك. شوفوا، يقتل يقتل يقتل. شوفوا، واللمعة راهي ما تتنحاش بالماء يا جماعة. شوفوا كان يتظهر كأنك متبرنسية. يقتل يقتل يقتل، واو واو واو. شوفوا كيفاش من.